شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل. شوف لي حل، شوف لي حل، شوف لي حل، شوف شوف لي حل، شوف لي حل، شوف لي حل. شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل. شوف لي حل، شوف لي حل، شوف لي حل، شوف لي حل، شوف لي حل. Très très bien. قل لي زينب يا اخي شبيه امي وكلثوم لتوا ما طلعوا من الجراج؟ نعرفش عليهم، حتى انا جعت برشا. ما نحكيش على الماكلة، انا نحكي على امي، الجراج الكل غبابر. ساره يا عاد نظفته وانت نهار لحد. الحقيقة ما عطانيش قلبي، من اللي بعتها الكرهبه مجاهم عليا باش نهبط الجراج. والله مقوى سعدها ال ex متاعك، نقصد الكرهبه. اماني، اش عملت؟ شيء، قالوا لي l'ordinateur هو اللي وجهني لمعهد الصحافة. مادام l'ordinateur هو اللي وجهك لمعهد الصحافة، معناتها هو يعرف مصلحتك خير منك انت. والله انا التوا ما حبت تدخل مخي حكاية l'ordinateur، كنت طفله شارها على الحقوق، علاش ما يخليوهاش تعمل اللي تحب؟ على خاطر يالا اعدادها وسط العام ونجاحها بال corne في الباك ما يوصلوهاش حتى لمحطه الكار نتاع كليه الحقوق. والله يا بابا حتى انا ذاك اش قلت. اسكت انت، نستاهل اللي هزيتك معايا. شو انا يظهر لي الصحافة تساعدك برشا. علاش؟ على خاطر انت من اصله عندك هكا التنسنيس، ونهار كله انت وذنيك محلولين كي الصحاف في التليفون، وانت تلقط في الاخبار والقيل والقال والحكايات، donc عندك حظ اوفر باش تنجح في الصحافة. لازم لا تفدليك بابا. شو باش نعمل توا ماما؟ انا من رايي تعمل rendez-vous مع l'ordinateur اللي وجهك وتحكي معاه، وكما تنساش باش تهز له logiciel جديد والا تمشي له سويعه انترنت بلاش. شنو توا؟ هاي امي جات. اباي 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 خير سليمان. حليلي ملا قربش عندك في الجراج، بالله يا هد لا يكتفي. يزي ما تشوكيع انت وبرا سخننا الفطور. هيا شوفوا شو لقيت في القربش. يا هذيك عملها لهم سي عمران في العيد. يقتزوا شو ماما بابا كيفاش ديت tonton تقول خايف عليه. اي يرعش عليه كان يا حسرة. يا ماما يا ماما، اما شكون سليمان وشكون السبوعي؟ ترى تو هذا سؤال، هذا اشكون المكعبر فينا الزوز؟ اسبوعي bien sûr. وشكون هذا؟ إيه شباب يا حسرة يا حسرة. ترى هات زينب هات. اماني تتذكر كي كنت نحكي لك حكايات على لسانه هو؟ يا حسرة نتفكر. يا جاب ربي منعت من حكاية سي شناب هذي، باقي طلعت كي اماني. شو نحكي لكم حكاية؟ مرة توا عندها عوامه. طليت على غفلة على ابوكم، نلقاه قاعد يحكي هو وسي شناب راس راس. نعم نعم، انا نحكي انا وشناب راس راس. براس امك يا شناب، برحمة الوالد عمريش حكيت انا وياك راس راس. لا يا ولدي، انا عمري ما حكيت معاك جملة. هاي وراح وفطر وراح واي. وكلثوم قداش من مرة نقول لك جيت عيطنا للفطور، عيطنا هكا بشوية فيانا. خدي الكلمة اللي قلتها ليا ما شديتهاش، صعيبة. عود قول لنا à table، اش فيها هذه؟ ولا انت يا بنادي ما زعمك في البدوع يا اخي، كلمة هيا وبسم الله كبرت على فيمكم. هيا وبسم الله. ايوا يا جماعة، ايوا بسم الله à table. عزوزتي جيت. قولي عزوزتي، اش قالت لك الطبيبة بتاعك؟ عملت لي échographie وقالت لي زوز لاباس. الحمد لله، كي انت والبامبينو لاباس. تقصد احنا الثلاثة. اي قالت لي لاباس. شبيها هذه الطبيبة بتاعك؟ وين راني انا باش تدخل عليا زاد لاباس؟ يا زبون ظهر فيك ماكش فاهم كالعادة. اسمعني وفهمني، انا لاباس وهما الزوز لاباس. زوز عندي تويبه يا سبوعي. تويبه؟ اي ما بنت عندنا تويبه. قوم عزوزتي قوم، وعندنا تويبه وعندنا تويبه. وين عزوزتي لقد نذكر. اول حاجة نقولوا ليد مش ذكر. التصويره ما وراتش على خاطرهم الزوز مزلوا مجنبين. كانت راهم يا سبوع يقتلوا يقتلوا يقتلوا. جبت لك تصويرتهم. شوفوا لي شو محليهم. oui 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 oui. توا عزوزي هذه ورقة مغدره بالاحمر هذه. يا هاوكم ثبت مليح. وريهم لي انت بصبعك، وري وري. هاو مشى. واه الساعة بكري وراتهم لي الطبيبة، زعما وين مشاو؟ شنو عزوزي؟ هذا في كرشك وريحتهم بلاك يخرجوا. المفيد عندي التويمة. قوم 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 نمشيو نقولوا للجماعة. هاي استنى نفطروا عزوزتي، شبيك راه تطيب امي اللي يقول لك. واه يا اخي الفرحة ما سقمتكش. انا عزوزتي من نصبر على الماكلة كيف يجيني رمضان والباقي يحل شايه. عزوزتي اقعد ما تتحركش انا طلع حضر الطاولة. نحبك ما عادش تتحرك جبل عزوزتي، يدك راسك ما تهزاش، فهمنا؟ سيس روحك عزوز، سيس روحك. صحة فطوركم. يعطيك الصحة. أمي عندي لك خبر يفرح. عزوزتي كانت عند الطبيبة بتاعها قلت لها عندها توامة زوز كورة. أيوا هاكا باش توليو لي ثلاثة على التوا. تزغط يا طفلة. وراي وراي. ماما مبروك مبروك يا عزة، مبروك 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 عزة، ربي يواصل بالسالم. يبارك فيك اختي زينب. شفت ربي سبحانه. اسمع انا باش نسميهم واحد عمران والاخر حطاب على سبو سليمان. على كل حال كل شيء بالبركة وان شاء الله يتربوا في عزكم. يعيشك خويا سليمان. عايشك زيد خويا، وحنا زاد ان شاء الله كيما نروح عندك هكايا تزيدنا زوز توامه بنات. اي علاش ليه؟ وقتها عاد نسميوهم دوجة وفضيلة. اوه بنينة ياسر هذه يا زينب، الله يتوليك. très très bien. Bon خلينا نمشي نخدم على روحي انا. هيا سي السبوعي قوم عاد، قوم وريني رجوليتك باش تخدم على سي عمران والحطاب، وليتوا أربعة في العائلة راكم. أمي شو قولك ولدك الصغير؟ خمسة وخميس على وليداتي الاثنين، ربي يوصل بالسالم. شو تعمل هذيوني؟ يا اخي انت منين تفكرها هذيك؟ تصويرتي يا سيدي خويا كي كنا صغار، كانت عندي في القصر بتاعي، كي زاز الاستوديو بتاعي ضاعت لي، وين لقيتوها؟ محمله في جراج خالي سليمان. يا عبد الله لقيتوها. هاي سامحوني توا نمشي نخدم على عمران والحطاب. لا راني فرحت ليك، فرحت ليك قد صبري في الدنيا بالله. تدو عندي لك خبر يدوخ. حتى انا زايدة عندي ليك خبر هبال، اما بدنتي ساعة. لا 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 دندو، الخبر بتاعي يدوخ اكثر من الخبر بتاعك. شو انت تقولي على الخبر بتاعك وانا نقول لك على الخبر بتاعي. به وسيم جايب دارهم باش يخطبني نهار السبت. بجد؟ هيا ان شاء الله مبروك. انت تعرف دندو انتم زوز دبرتوها، وسيم باهي ومتربي وانت زاد راك باهي ومتربي. يعيشك سبوعي. والخبر نتاعك؟ الخبر بتاعي مش عزوزي طلعوا عندها زوز توابه وسكوره. مبروك سبوعي. لا بالرسمي الخبر نتاعك اقوى من الخبر نتاعي. اهلا سي وسيم. مرحبا. عسلامة مدموزيل. مرحبا يا سي باجي، تي وينك هالغيبه؟ ويني؟ هاني الدكتور وحده. وحده، حتى كان مش وحده عمري ما نشد صاحبه عليه. سبحان ما غير الاحوال. لحظة عنده مكالمة، تفضلوا ارتاحوا. باجي باجي باجي، اسمع اسمع هذي، عندي زوز توامه وذكوره وشفتهم في التصويره. زوز توامه وذكوره وشفتهم في التصويره، خليقة ولا صنيعه؟ دي خليقة ماشي، مانيش نفدلك راهو ماهيش طليعة هذيا، انت عندي زوز توامه. مثبت يطلعش ال bébé كيفك وعرضه قد اثنين. تضحك سي باجي، علاه ولدك ذياب طلع كيفك زاد نسناس وكموشه. والله ما تتصورش قداش حاشم منك. انا في الاصل راهو ضد التدخلات هذيا، كما جاتش بنتي لا نحشمك ولا نحشم روحي. نعرف نعرف نعرف. يعيشك يعيشك يا سالم، وسامحني على الازعاج. ها في الامان سيدي. الو oui دلندا، شنيا ايش يحب؟ زاده قولوا لهم يدخلوا لله، قولوا لهم باجي. الله يعينك خويا سليمان. على السلامة يا باجي. على السلامة. اهلا بسي وسيم. على السلامة على السلامة. هاي تفضل تفضل. عندك كل خير، عايش يا خاطرك. شنو سي وسيم؟ ما تقوليش زاده جاي تشكي لي من الكرهبة. لا لا بالعكس، الكرهبة تمشي كل منقالة، ما ندمتش اللي خذيتها. هاي الحمد لله. احنا جيناك في الاصل على حكاية أخرى. ان شاء الله خير. لا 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 ما فما كل خير، أنا جيتك خاطر براغب في بنت الحسب ونسب. شي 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 يا باجي، اش قاعد تحكي؟ كانوا جاي تخطبني في الوالدة ولا ام زينب. شنو سليمان تفدلك؟ انت مش ليانا لولد اختي وسيم. اش باش نقول لك يا باجي، توا انت راك محسوب خويا وعشيري، طفله مازالت صغيرة، مازالت خذات الباك وداخله للجامعة ومازال. لا انا نتكلم فيك مش على اماني، على دلندا. دلندا وهي في بالها؟ في بالها وموافقه. عندنا شهرين نخرج مع بعضنا، وقالت لي كلم عرفي قبل ما تكلم امي. شو عندي ما نقول لك؟ هي حره، اذا اختارتك انت من جملة عباد ربي الكل اللي دايرين بها، هي حره. شو نقول لك؟ مالا سيدي على الظالين امين، نقراو فاتحة سيدي. يا خالي الفاتحة من بعد في الدار. عندك حق. Après tout انا ماني اللي عارفها، وفايده فيكم انتوما الشباب تأسوا عائلات وتجيبوا صغيرات. ميرسي يا عم سليمان، ما نزيدوش نعطلوك اكثر. خالي هاي نمشي. هاي يا سيدي. خويا سليمان ان شاء الله فرحة البنات. هاي في الامان. ايش مبيعني في امها هالكرهبه؟ اسمع اسمع نقول لك، تعطيني وحيد ماك الزوايز هذاكم نربيه ونتلهى بيه. هكا تحبوا من ال biberon يتفتم مع الشكشوكه كي امه. يظهر لك يا للا الا ما ندلو على كيف كيفي، والحاجة اللي يطلبها نجيبها له، ومش وحده مع اخوه. اي واللي يقول لي ماما جنات نعطيه 10,000 بالوقت. يا اخي تفدلك ولا بجد جنانه؟ امي جنات. بجدي، وان شاء الله ما يطلعش هكا كيفك عنده التسكبين نتاعك. انت كيفاش نعطيك واحد من اولادي؟ وعلاش ليه؟ ها؟ يا اخي باش تنجموا تقدوهم الزوز وحدكم؟ ها؟ لبستهم، قرايتهم، ماكلتهم، شرابهم، راهم توامه يا عزه، راهم توامه. واحد كي يتربى في عزكم والاخر يتربى في عز وجنات. انت كيفاش يا نانا؟ ما تصعبهاش، ما تصعبهاش وهي سهلة. يا اخي هو هارب عليك هكا في النهار بحدايا، وفي الليل كان يحب يبات حدا خوه. اي وزيد باش تنقلوا للنصر وباش تخليني وحدي راسي راس العيوط. والله خايفة لا نولي بكوشة. كنتش راني حاجة ما يفيق بيا حد. يزي نانا، حممت لي قلبي. باهي حتى نشوفه مع السبوعي، اما خليلي شوية وقت. باهي شوف مع السبوعي، انا نعرفه ما يقولش لا. تفضل. ايش بيك تغزر لي؟ ها؟ ايه لا تغزر لي، لا تغزر لي، من قبيلة وانت تغزر لي. ايه يا خويا انا متقلق. بعد طفله مش حابين يخليوها رايده، هكا ولا يعيشك من فضلك، استكفى بروحك وخليني نخدم على روحي، من فضلك يعيشك. نقول لك قاعد تغزر لي توا، من قبيلة تغزر لي بالسرقة انت. اضحك صح عليك، اضحك. والله شبيك؟ يا يدوري الدكتور يضحك وحده. تلقى فرحان بيك اللي باش تاخذ وزير. زعما ان شاء الله. دكتور تفضل، جبت لك dossier المريض اللي جاي. très très bien، حطه فوق البيرو. تحب حاجة اخرى؟ لا. شفت هذيك دلندا السكرتير نتاعي. اش قولك فيها؟ حلوة مش هكا؟ هما يا لطيف باش تتخطب المدة هذه. نعم شنو؟ لا يا ولدي انا راجل بعقلي. اما ايش نقول لك؟ ايش قرب ايش ددو شبيك خرجت مش قد بعضك. خوك كيف اللي عطس عليا؟ عجب تحكي تخطب ما قدوش يضحك. اي اما كي راني وجهه تقلب. ددو يغلطوا الاستاذ بيه جاك جديد سيدي خويا. ددو تحب تضحك. شوف البروفيسور سليمان الابيض كيفاش كان هو صغير. يقتل بالضحك. اضحك عليك انت وعلى وقفتك و surtout لبستك. اي باهي d'accord، عندك الحق. هي حسبتني كي بوها وانا حاسبها كي حاجة ملكي. كي نعرف ما هي لا السكرتير نتاعي، كيما ماك تعرف الراجل الحاجة الممو يحب اللي هو برك. على شنو تضحكوا؟ لا شيء سيدي خويا، ذيك التصويره بتاعي انا وياك كنا صغار، ددت تضحك عليا كيفاش كنت مكعبر. شنو؟ كيفاش كنت مكعبر؟ يقلب مخك يا سبوعي، انت حتى لتوا مكعبر وباش تقعد ديما مكعبر. هات التصويره هات. Effectivement. سايب تصويرتي هذيك كانت ضايعة وامي لقاتها في الكراج بتاعك. استحفظ عليها هذيك ملي انا صغير. نتذكر كيفاش كنا نلعبوا مع بعضنا وعاملين جو. ما يسالش الاسبوعي، خليها عندك. Très très bien. حقا دلندا، سامحني بكري نسيت ما هدنيتكش على وسيم. اما المرة هذه يظهر لي مغرفتك هزت حاجة باهيه. ها ميرسي دكتور. حقا شو دلندا، تنجم من توا تاخذ congé حتى نهار الخطبة هكاكا باش تقضيوا قضياتكم وتحضروا رواحكم. يا يعيشك دكتور. وال patient اللي جاي من بعد؟ لا ما يسالش، هاو اسبوعي تو يتلهى بيه. نعم سيدي خويا، اسمع انا ننبه عليك راني نسيت الخدمة. ما يسالش. اي كي نبلبزها. ما هو تبلبزها المرة الاولى، تبلبزها المرة الثانية، الثالثة، ما هي اللي كانت تتعلم. الحكاية كلها شوية وصعبة لك هاو. وانت دلندا ان شاء الله كل شيء بالبركة. ميرسي دكتور، وعايشك على اللي عملته معايا الكل، surtout اللي نسيتني في شكيب وكرهتني فيه. انا نسيتك في شكيب؟ ددو شي الحكاية جميل سيدي خويا، قبيلة بتغشش وبعد يضحك وخرج طلب منك السماح وانا ولا معمل عليا في الخدمة. ربي يستر ما طلعش سيدي خويا زاد بدا يخلط على المرضى بتاعه. ايا سبعون شد البيرو وسلم لي على عز. اختي فوفا مرحبا، فينك يا هاني تعرف ساعة واقفة في الصف بتاع ال parking مش نقعد ربع ساعة. salut يا جماعة، ça va؟ أهلا فوفا، ربع ساعة كهو؟ لا لا كهو، جيت باش نقول لكم على خبر باش يفرحكم برشا. واش إن شاء الله خير. واش فوفا ما تقوليش ça y est خطفتها. قول إن شاء الله زينب، قول إن شاء الله. نستنى في النتيجة أنا، mais en principe c'est bon. ربي يكمل لك بالخير يا بناتي، وان شاء الله ينوب عليك بزوز توامه كي السبوعي. ياي حتى عندنا des jumeaux، ان شاء الله مبروك امي فضيلة. يعيشك يبارك فيك. بيوصل بالسالم يا فوفا. انا نوعدك كان ولدت في جنيف نجي نطل عليك وانت نافسه. مرحبا مرحبا. خلي عادة كان ال bébé جا وقت sport d'hiver، alors là مني نعدي بحذاك جمعه كاملة. نعمل ليك كويستي. هل كلثوم عايشك عيش اختي، تنجمش تعملي شوية زهر وسكر خاطر نحس في روحي متقلقه. الله يبارك، نهار الخميس 10:30 مرحبا بيك. سبعون يا خويا مبروك التوامه، توا بركة باجي صبري الاخبار الهايل. عايشك وجهك يبارك فيك وان شاء الله العاقبة ليك. عايش خويا عايش. هيا عاد حلحز روحك ومشينا المبروك. مساج ولاد تستناو راس الشهر ولا نخلص لكم مبروك، من توا راني تر. تر من توا تر، مالك يسمع عليك زوز توامه. هاي تشبيك اسبوعي راهم زوز يا خويا، عود اقرا حسابك كل شيء بال double. هو ال bébé وحده يحب له مصروف قطعة كبير. هي عندك الحق يا باجي، انت مجرب وتعرف خير. اش خلاني جبت واحد برك وسكرت الباب. شنو يا جماعة لدرجة صار صعاب؟ شنو صعاب وسكت يا اسبوعي، تربيتهم بركة تهد الجهد. يا ودي كان جات حتى صحة البدن والله يقول واحد حاجة ربي، اما المشكلة في المصروف. اي تلكوش ولا باك الحسبة، والحليب الغبرة اغلى من حليب البكوات وتلقيحهم وحوايجهم واللعب نتاعهم وماكلتهم وقرايتهم وحجامهم. يا سيدي عندكش فكرة قداش توزن كرتبة التلميذ نتاع السنة الاولى من الادوات وكتب وكرارس؟ انت ما تقولوش خير يا باجي لا تزيد تفجعوا. خليني نقوله باش يعرف علاش قادم. قل له ادخل المكتب يلزمك قرض وترجعه على كامل عام وشوف وشوف. ça va ça va، بارك الله فيكم على الفزيته، وتوا سامحوني عندي قضية مع سيدي خويا. وما تنساش المبروك. مازال فيها مبروك، من توا يلزمني نخبي لهم مصروف ومش عندي شي نخلط. هاي اش بيك داخل فرندس كلمة روث ثقيل. سيدي دكتور سيدي خويا يلزمك تزيدي في الشهرية، عندي زوج توامة في الضيق والمصروف داز عليا. شنو سي اسبوعي؟ نعلمك اللي انا قاعد نخلص فيك على قد خدمتك واكثر، تعرفها. لو كان جيت تخدم عند حد اخر في ال privé تعرفش يعطيك ما هو؟ لا يعطيك coup de pied ويقول لك احنك الباب. donc احمد ربي اللي جيت تخدم معايا انا. باهي سيدي خويا كي نعمل سويعة زايدة. سويعة زايدة يقلب مخك، انت سويعة زايدة قاعد تعمل فيهم déjà في الكوجينة نتاعي. أنا أكثر ما نجم نعمل معاك أنه كي تولد عزة نعطيك 3 أيام. لا 3 أيام congé paternité. نحبهم فلوس أنا، باجي وفوشيك قالوا لي الزوز توام هذوك باش يهريوك بالمصروف. وانت تعرف سيدي خويا، العين بصيرة واليد قصيرة. تعرف سي اسبوعي، ربي يوصل بالسالم، وتوا كي يجيو زوز توامه ما تخافش خويا، أطاو نعاونوك في كل شيء الا في حاجة برك. شنو هي؟ الماكلة. على خاطر اذا زوز توامه يطلعوا عندهم نفس الشاهيه نتاع بوهم، وقتها ترسيلي عاد نقضي من سوق الجملة. دويو، انا ما يقرب لساني حتى حد، لو كان يبدا حتى ولدي من شحمي ولحمي. مسكينه، vraiment مسكينه. تو من شيره فرحان اللي عنده زوز توامه، ومن شيره واهق مصروف، عنده الحق. وانا علاش ما هذه عملة تعملها للعزاء. شبيك يا راجل؟ انا عامله ان شاء الله خير. يا اخي على شنو تحكي؟ هرجعوا نحكي على زوز عزلكة اللي جايين. انا عزلكة زاده. سي عمران والحطاب نتاعك، يا اخي ما تنجمش تجيب واحد بركة كي نسى الكل. بالله يا سبوعي، اولا هذيك حاجة ربي، ثانيا ما زلت تعيط لهم عمران وحطاب، نكمل لك الثالث. نعم لا الثالث علاش بيني معه قطوسه؟ اسمع سبوعي، تعرفني حبلة وعلى اعصابي، خليني رايضه وما تزيدش تطلع لي الدم من راسي، وتوا اخرج نقول فيها هو، اخرج. ها جبت له؟ ليه؟ هو اللي جبت لي روحي طلعها لي. يا مسيكنة الحبيلة عاملة فيها، إن شاء الله ما يطلعش عمران متاعي هو اللي مقلق. Biche ma biche, lorsque tu soulignes au crayon noir tes jolis yeux. Biche ma biche, lorsque tu soulignes au crayon noir tes jolis yeux. تذكرها زين؟ ايوه. انتي وينك سلومه؟ شبيك لتوا؟ هذا كل خدمة. يا لا غالب، ماني عطيت congé لدلندا وحطيت في بلاصتها سي اسبوعي. تصور انت البقية. اسبوعي ديما اسبوعي غلط، ما تنجمش تكون انت اللي ما تحبش توسع بالك معاها. سلومه oui. تشرب حاجة؟ ايه علاش لا؟ نشرب ليموناده كان ثم. هو ما ثماش، اما تنعملها لك بيدي. ظاهر فيها باش تطلبك في حاجة، اعمل روحك ما في بالكش. امي فضيلة وين حطيت العصاره؟ من المرسى بدينا نقدفو. خلي عليك، توينا نعمل ليموناده، يجي قعد حدا سليمان بالكش حاجتك بيه. سلومه oui. حبيت نشاورك في حاجة. يا عمي الليموناده حط لها بزايد سكر، على خاطر شامم باش تتعدى مرار. امان سلومه، تي الحكاية وما فيها فوفا عامله قاعدة نتاع نساء فرحانة بحبالتها. ايش بيه؟ مستانسه انت تشاورني على قعداتك مع فوفا؟ ما راهي قاعدة نتاع نساء وما فماش رجال بالطبيعة، باش هكاك تبداو تقطعوا وتريشوا على راحتكم. صحيتك سي لبسي، الاخرى قاعدة نتاع نساء صافي نجموا نفرغوا فيها قلوبنا من العواج نتاعكم. باهي يلا برا. وفما حاجة اخرى زاده. شنو هي زاده؟ حمزة الليلة يحب يخرج اماني الحفلة. شنو؟ حفلة بتاع شنو سيدي؟ تي قال لك واحد اسمه دي جي فوكس ولا. اوه اسمع، لا فوكس ولا بوبي، هاني نقول لك ما عنديش بنات يسهروا مع الاولاد انا. يا بابا تفضل. يعيش امي. بربي يا راجل يزيك من الحزاره، يا اخي حمزة ما تعرفوش ماك تعرفوا، وليد عاقل ومارينا منه كان الباهي، وزيد فرحانين كي خذاو الباك، خلي يخرجوا يتفرهدوا. اش قالت امي فضيلة؟ حمزة ولد عايله ومتربي شره ويرحم والديه، ومريرة في الفيلم فيها باس. هكا ظهر لكم très très bien. باهي يلا تنجم تخرج مع سي حمزة يتفرجوا في فليتوكس هذا ولا شو اسمه. merci merci يا احلى واعز بابا في الحومه وفي حي نصر عن قريب. مش بيك خلاص كي شيطان الحكة انت. باهي يلا باهي، اما عندي شرطين. الشرط الاولاني تروح قبل نص الليل كي ساندريون، والشرط الثاني. تهزوا فطومه معاكم. شنو هذاك عزوزي؟ يا اخي وين صحني؟ هذا هو صحنك. انا باش نمشي نتعشى مع نانا وامي فضيلة، وما عادش تعيط لي عزوزتي. شبيك عزوزتي يا اخي؟ مازلت متغشى من بكري. فهمني عزوزتي، راني خايف لا نتعبوا في تربيتهم. حتى انا زاده خايفة. اما اش باش نعملوا؟ لازم نلقاو حل. زعما عزوزتي؟ قول ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. مادام نانا معانا ما تخافش، ما تخافش وما تخممش سبعون. هاي شاي طيب. عايشك عزوزتي. سليمان. امي نحط لك تعشى بابا؟ لا ما عينيش توا يا امي. على كيفك، هاكا العشاء على الغاز، وحضرت لك ترموس بالتاي سخون وصحين مقروض للسهري. يعيشك يا امي يعيشك. وانت علاش امي ما تقوليش خارجه مع زينب؟ لا يا وليدي، انا ماشية بحذاك انت ونسيبتي. هكا هو باش ترسيلي انا سهر وحدي. الله غالب. صحة لولدي، تتعشى بابا؟ عايشكم يعطيك الصحة. بعد ما تكمل عشاك مشي ونسو خيك، حتى هو زاد قاعد وحده، جماعة خارجين باش يسهر. شبي ما جيش يستدعني هو؟ اسبوع، خوك أكبر منك، هما الأخوة بيناتهم مستدنات. باهي أمي باهي. هيا كمل في ساعة وبرا بحذاه. والله على خاطرك أمي. عايش الليدي يا بابا اللي يزوين، بك تزين اللي ينحيك. مش ربي يقولوا لي يا اخي ما كنتش قاعدين تسمعوا في الباب كي تبداوا تحضروا في رواحكم تطرشوا. اهلا حمزة، على السلامة. هاي تفضل ادخل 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 اقعد. هاو البنات مازالوا يحضروا في رواحهم. حابب تقول لك tata merci كي خليت اماني تخرج معاه الليلة. ما يسالش ما يسالش. اما اسمع يا عايش ولدي، المرواح نحبه قبل نص الليل. حاضر tonton. ايوه هاو شد، هاو الفلوس حق تساكر نتاع البنات. لا ولا لا سهره tonton، لا انت خلص على فاطمة اللي بعثها معانا، اما اماني انا استدعيتها. ما يسالش يعيشك، très très bien. حمزة صار انت هونيا؟ salut. محليك، محلى لبستك. الله غالب حمزة، هاك تشوف شي اقوى مني. اي حمزة جيت، شنو حوالك ça va؟ هاي نمشي واي ما عادش بكري تنوصلكم في التاكسي معايا. هاي تشاو بابا. salut سلومه. صباح على خير tonton. لا لا بابا انا ما زلت سهر حتى لبعد نص الليل بقدرة ربي. اهلا اهلا petit frère، يا مرحبا يا مرحبا. عسلامة عسلامة. يا اخي من وقتك grand frère يسيب مرته وبناته في رحلة. شفت petit frère، هذيك مشكلتي انا. بناتي ما همش حابين يقعدوا صغار ومرتي ما هياش حابتك. انت ساعة عليك سيدي خويا، كبرتهم. ما نوع عليا شي سنة فيا. تعرف سيدي خويا نحس في روحي نشنف ضربة واحدة. من الصباح مخي يخدم على حكاية التوامة. ايه مالا هذاك علاش تعب انت، على خاطر مخك ماهوش مستانس يخدم. سيدي خويا الكبر يجيب التخمام. لا التخمام يعمل الكبر. وانت اسبوعي بزوز التوامة هذوما باش تولي راك رد بالك تخمم مرتين، والعام باش يولي لك عامين. العام عامين. شنو سيدي خويا ما عندنا نخلط عليك ونفوتك. اي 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 وتفوتني. اي نعم. هذاك عليه اسبوعي يلزمك حسب رايي انا، يلزمك تتخلص من شطر مشاكلك. وين توا سيدي خويا اللي صار صار. لا اسبوعي بالعكس فما حل. شنو معنى شنو الحل؟ هيا طلع. استنى. قرب لي شوية، قرب لي. باهي. شو اسبوعي؟ تخيل انه عندك quatre-quatre bâché ما تهز كان ثلاثة من الناس، وندور المفتاح وما تحبش تخطف. لا لا لا، سي المرة هذه اعتبرها انها خطفت. اما تبقى شنو؟ ما تهز كان ثلاثة من الناس، وبجنبها هي فما كرهبة خوك grand frère تهز خمسة من الناس. عايش تعمل هوني؟ سيدي سيدي، انت مازلت كيف بعتها كرهبتك. يا اسبوعي يا اسبوعي، ركز معايا ركز. قلت لك تخيل وبرا تخيل يا اخي، بالحق انت عندك quatre-quatre bâché. مش خلص حتى نسلكها معك التوامه. Bon ça va ça va، انسى ال quatre-quatre bâché وانسى المثل هذا. اي d'accord، خلي توا مرة اخرى نجبد لك على الموضوع. انا موضوع ميسالش تو مرة اخرى نقول لك ميسالش. زينب زينب قوم، عندي ما نحكي معك. ربي علاش هكا رقدت ما 3 نتاع الصباح، خلي من بعد امان. يا زينب قوم، عندي ما نحكي معاك حكاية هامة راهي، وبعد رجع ارقد. Bon زينب، انا شاهي نستبنى وليد. شنو؟ انت توا اللي كنت تتكلم ولا انا كنت نحلم؟ لا لا، انا بجودي. شو زينب، اسبوعي ما في حالوش، وواهك خايف يطرطر من حكاية التوامه. قلت لو كان احنا ناخذوا الوليد حطاب نربيوه، ها؟ هاكا بوهم ويبداو بحذاه واحنا نربيوه. مش كنت ديما تقول لي انت شاهيه تجيب وليد؟ اي، اما زعما اسبوعي يرضى لك، و surtout امك. يا بنتي اسبوعي اتهنى، تي بالعكس احنا نربحوا فيه ثواب، وكان وافق هو امي مش مشكلة، ما تقولش لا. تعرف انا بيدي من حبالة عزه وحبالة فوفا شرهت على وليد. يا وحيده، قول تحب تعمل سهريه كما اللي عملتها فوفا. اي علاش لا؟ مالا متفاهمين؟ اسمع مالا، اتو باش نحكي انا والبنات وانت اخلت عليا الفطور، d'accord؟ حاضر عزيزي. شو عزوزتي كاو؟ ما تخليش على الرجيم فوفا. ليه؟ اما قاعدة نستحفظ، يلزمنا نبداو نحسقوا السنتوره من توا، مالا باش نجموا نقاوموا المصروف اللي يستنى فينا. يا ربي شو عملت؟ من توا بداو ياكلوني في قسمي. هذا كلام تقوله اسبوعي يوسع بالك عاد. على كل حال امي فضيلة عامله فطور للناس الكل. هتوا تهز شبعتك مليح. اما هاني ننبه عليك، ما فماش عشاء. نعم، ما فماش عشاء. يا ربي شنو تطلع امي جابت حاجة. خدي جنات. هيا جاب ربي خلط قبل ما تفطروا. أنا جبت لكم فطوركم وفطور البيبيات. ربي يفضلك لينا ويا خدي جنات. عز شو عملت؟ مازلت، انا مازلت. هيا عاد هيا عاد باش ندللكم، هيا عاد. عزوزتي كيف ما خدي جنات تدلل فينا. واه يا اخي، وين نعرف عليها انا؟ على كل حال يعطيها الصحة. مش هكا؟ بالحق يعطيها الصحة. انا موافقة، صحيح باش نبداو 3 فرد بيت، اما ما يسالش، انا من قبل نحب على خو صغرون. Très très bien. وانت فاطمة؟ انا زاده موافقة باش ندلو ونشيخو، مش كيف ما عملت اختي الكبيرة. باهي، مالك موافقين؟ الحكاية تقعد بيناتنا، تيجي تقولوا لامي يا عمي حتى نتفاهم انا والاسبوعي، OK؟ OK. هيا قوموا عاد، قوموا يزيوا من النوم ويجوا افطروا، OK؟ OK. صباح الخير يا امي. صباح الخير بابا. يا اخي خارجه؟ اي ماشية لل marché انا وكلثوم باش نقضيو الفطور. Très très bien. قل لي امي، سهريتك تعديت باهي البارح؟ وليدي لا تشكر لا تذم، ماك تعرف جنات وهبالها، عدات ليلة كاملة وهي تهتري بالببيات. ما مسكينه ما عندهاش وليدات ومتشوقه للبيبيات نتاع السبوعي وعزه. صباح الخير خير سليمان. صباح الخير كلثوم. شنو صبحت تهز في القفه لامي؟ غير حتى انت خي سليمان اللي ما يدري يقول سبول، نايت طول عمري نهز في الكفاف وخي الخبزة مرة. مرة لازم فيها بزايد خميره. تي وينهم؟ هكا هو ما يزيدش. تو البارح نسهر وحدي واليوم نفطر فطور الصباح وحدي. وجاي الحطاب طيب يونسني. ملا هاي يا سيدي، ماكش خارج تخدم؟ خليني عند عزوزي ناظم تكميك راني ترست قد. تستاهل، قلت لك ما تضربهاش قد، خلي بلاصة للفطور. عزوزي خليني نحبيها اليوم، شكون يعرف انا غدوه؟ انا ماشية بحذا نانا وانت دبر راسك مع اخوك. صباح الخير يا باجي. صباح الخير. ها اش بيك مكشبر؟ برجولية البلدية زبدة تلقانا حل اختصاص السايبه. توا جيت نكاري في الموبيلات بحذا ال poubelle وينقز عليا زنس قطوس طيح لي قلبي. تعيا وانت تقبض. تي هما ما لقاوش حل للناموس قدنا هكا باش لقاو حل للقطاطس. شنو اسبوعي باقي تكركره؟ سيدي خويا صباح خير. صباح خير باش والله سيدي. لا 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 شبيك شبيك تي فراخ؟ تي مرة جيت مأخر مرة في الفال يا أخي وفات الدنيا. ميسالش. قل لي petit frère، أيا حل الباب وادخل معايا للبيرو، عندي بنحكي معاك. طيب. اسبوعي شبيك واقف خويا؟ اقعد. شو اسبوعي؟ ماذا بيا ندخل معاك طول في الموضوع ومن غير مقدمات. احكي نسمع فيك. شو اسبوعي؟ والله ما عندك علاش تحلفني. البارح في الليل ما جانيش النوم وانا نتقلب في الفرش ونخمم عليك. تخمم عليا؟ اي نخمم عليك انت وعلى كزوز توامه اللي باش يهدولك كتافك. درت على اليمين درت على اليسار، قلت ما فيش فايده، يلزمني نعاون خويا السبوعي ونهز معاه وظن من وذنين القفه ونستبنى الحطاب. نعم تستبناه؟ اي نستبناه، معناتها نربيه انا، نوكلوه ونشربه ونقريه حتى لين يكبر ويعيش معايا. يعيش معايا معناتها يعيش معاك انت زاده، ما انك باش تسكن فوق منه. زعما اسمع كلامي يا اسبوعي وهكاك ترتاح من شطر المصروف وشطر المشاكل، وخاصة تمنع بايك نتاع الماكلة. زعما سيدي خويا شنو هو زعما؟ بربي الصبوح يقول لي ما خير عندكم وليد وتدلوه ولا عندكم زوز وتمرمدوهم؟ عندك حق سيدي خويا، باهي d'accord. اما سيدي خويا لازمني نحكي معاه قبل. اي لازمك تحكي معاها bien sûr، اما نعرفك راجل كيفي، الكلمة كلمتك والقرار قرارك. سامحني خويا سليمان. اسمح. حبيت نثبت اسبوعي شد خدمته ولا لا. شديت. تعرف عزة ما عندكش علاش تحلفني، انت والسبوعي ال couple نتاعكم ما تتصورش قداش خارج على بعضه. يعيشك خويا سليمان. سيدي خويا نمشي نثبت في ال carnet نتاع rendez-vous. هاي الخدامة ولا بلاش. تعرف سبوعي كان تكمل هكا لما نسميك الرئيس المدير العام نتاع ال salle d'attente. سيدي خويا يعيشك. عزة. نعم. شو عزة تويكا يلزمك تستهلا في روحك وفيك زوز توامة. شو عندك طبيب، دواء، تصاور، والتحاليل خوك سليمان بحذاك. يعيشك خويا سليمان، والله حشمتني على روحي. لا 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 pas du tout، ما عندناش مزايا على بعضنا. ولادك محسوب ولادي. ان شاء الله في فرحتك الصبية. يعيشك. يعيشك. سبعون، شنو هو الخبز هذا الكل؟ ما تقوليش بديت تخزن في المونه للتوامه من توا عاد. لا لا سي بوجيكا، عندنا فطور يعشق وانت ماكش مستدعي. شنو هو بوجيكا قايدت عليك دورت تبيع في القطاطس؟ لا سبعون، هذوما زويز قطاطس لقيتهم يمعقوا تحت الدروج. شفت محلاهم؟ وش يعملوا بالبلاصه؟ تلقاها امهم ولدتهم وسلمت فيهم. مشات وخليتهم؟ ريتما والغلبة كيفاش تهملهم، فاش قامت تجيب فيهم؟ اش عملوا مساكن لا يخبشوا لا يدبشوا. من ناحية يخبشوا يخبشوا. وانت بوجيكا فاش قامت لهم على امهم؟ تعرف عليها انت وعلى ظروفها. انا ظروفها يا اسبوعي، فما قطوسه بعقلها تحير في تربيه صغارها. بربي زينك بوجيكا، ما تحكمش على العباد هكا، قصدي على القطاطس، مسكين بوم القطوس راهو زاد يا شيخ ما يلحق وظروفه مزمره. يا عادش بيه، فما واحد يسلم في كبده. تم عمل دم. اسبوعي اسبوعي شبيه؟ اسبوعي شبيك؟ لاباس؟ لاباس عزوزتي. اخت عزوزتي عندي ما نقول لك. حتى انا زاد عندي ما نقول لك، اما ما يسالش، ابدا انت. عزوزتي ماك تعرف اللي انا خايف ياسر من حكاية التوامه. يا اخي عطيت الكلمة لسيدي خويا باش نعطيه ولدي الحطاب، يا ربي ويكبر ويصرف عليه. انت زاده شنو تقصد عزوزتي؟ انا بنتي ماني واهقه من حكاية التوامه. يا اخي عطيت كلمتي لنهلا في عمران. عطيت الكلمة في عمران؟ شبيك انا ضبعت؟ ما تعرفش عمران على اسم بابا؟ لا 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 خرس في الدلال الحطاب. يزي ما عنا ما نزفدو، ولادنا ولادنا لو كان يجيو 4 فرد كرش. صحيح عزوزتي، ولادنا ولادنا وما نعطيش الشعرة من ولادي بمليار. خليهم يجيو عزوزتي، خليهم يجيو ونخدم عليهم ليل ونهار. نعمل نصبة كيف وجهك، نخدم بالليل وما نرقد ونحط راسي على المخدة وغمض عينيا لما ولادي يشبعوا وياكلوا. كان لازم عزوزتي نعطيهم ماكلتي. يا سبعون، ما نشكش في هذا، نعرف روحي خذيت راجل وسيد الرجال. حتى انا عزوزتي خذيت راجل، خذيتك انت. اي اما باش نقولوا لنا خويا سليمان؟ عزوزتي تعرف شو نقولوا لهم؟ والله يا سلومه كيما نقول لك والله. يس يا زينب راني نعرفك مليح راه. اخي ما تقولوش ليا اش بيهم عزه واسبوعي تو ما خلتوا، ها بعيد باش ترسي ليا نعاود نسخن الفطور من الاول وجديد. يا اخي ما تعرفوش اسبوعي هذاك يلزموا يدور على الكوش الكل باش يرخى الخبز السخون. وما يخلط بيه لوني كان بارد. والله يستاهل هذا خفوه ما يحب يودكم بالحاجة الباهيه وانتم ما تراوش بيه. عليه يا امي يا اخي اش عندي قلت انا؟ اسبوعي هذاك هذاك وخي الصغير هذاك كما تقول انت. ما تتصورش قداش نحبه ونعزه وهو مرته عزه، غير انا ما نظهرش راهو. والله حتى انا كيف كيف يا مي فضيلة، ما تتصورش قداش نحبه اسبوعي وحاسبته كي خويا، وعزه زاده كيف كيف. يا باهي سبحان مغير الاحوال. حتى انا يا اختي فضيلة ما تنجمش تتصور قداش نحبوا السبوعي. عزه هذيك عاد من بكري مش من تو. ربي يحنن القلوب على بعضها. قول ربي يوصل بالسلم ان شاء الله. وان شاء الله عمران والحطاب يترباو في عز بوهم السبوعي وعز عمهم سليمان زاد. وعزنا نعطهم جنات. تعرف يا امي. ما تتصورش قداش حاسبهم كي ولادي التوامه، وكان نلقى هكا كان نلقى هكايا نفكهم ونربيهم انا. اش عندك تفك يا راجل، فاتك الفوت. عزه وعدتني باش انا نتلهي لها بالتوامه، عمران باش نربيه انا. شنو؟ وهما شي يقعدوا لهم لله؟ حطب. نعم؟ لا يا لا، حطاب هذاك سيء فهمت فيه انا واسبوعي. يظهر لك انا قلت العزة قبل وفيتوشي توا. والله تضحكوا، تقول عليكم تحكيوا على عشق طاطس. خوتي بقوى قلوبكم اخي باش تفرقوا زوز اخوات وينه؟ دي كلثوم. حتى انا نسيت المي. هيا منها باش نقول لكم حاجة وحطوها في مخاخكم. مادامني انا حيه حتى واحد من اولاد ولدي ما يخرج من دار بوه، انا اللي باش نربيهم ونتلهى بيهم. سيء امي يامي فكتهم الزوز. زيد بابا باش تقعد ابو البنات. لا وش بيهم البنات؟ هو ثم خير منهم، بلا خص كي بنادم يكبر ما يلقى كان بنياته. اش خص سعدي انا كان جات عندي بنيه حنينه كي زينوبه ولا حاذقه كي عزه. هيا هام جاوا الحمد لله عليهم. الحمد لله عليكم كي خلطتوا. هيا يا جماعة نروحوا هيا يا جماعة à table. هيا يا سيدي نفطروا. اقعد غادي لا table لا كروية. قول لي سي شباب زوز وانت يجي اقعد. بالمنجد ناناتكم وسليمان طلبوكم في التوامه؟ اي. واش قررتوا؟ تفهمت انا وعزوزتي باش نقول لهم لا و non و nein و niet. اسبوع ما تنسيش هذيك عاد تاعنا. فكرت نقولوها مع بعضنا. امان يا اسبوعي، هذه توا ثالث مرة تعاودها لي. والله لما نتطرف بيك من بعد ونوريك. من بعد دويو الحكاية تفهوني. شوف لي حل. شوف.